السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله خالقنا جميعا الذي خلق الإنسان من طين واحد ومن التراب أوجدنا وبروحه جعلنا نحيا، فمصدر الطاقة التي نعيش به جميعا مصدر واحد. ولذلك أحييكم يا إخوتي في الله، إخوتي في الإنسانية، إخوتي في الروح. منسق هذه الجلسة وسعادة الأساتذة الأفاضل والحضار الكرام، كلامنا اليوم عن وضع المرأة الهندية في رحلة نوال سعداوي. قد قام أخ المبشر بتوضيح سيرتها الذاتية وما لها من بيانات، وأنا أود وضع المرأة الهندية في رحلة نوال سعداوي. أولا، ملخص البحث. يتناول هذا المقال وضع المرأة الهندية وصورتها من خلال دراسة النصوص المتعلقة بالمرأة الهندية في كتاب رحلاتي في العالم للدكتورة نوال سعداوي، التي تعرف بصفتها كاتبة ناقدة ومدافعة عن حقوق المرأة. يهدف المقال إلى إبراز صورة المرأة الهندية ومكانتها في مجالات شتى. في أواخر القرن العشرين، عندما زارت سعداوي الهند ولقيت بعض النساء من طبقات مختلفة، فسجلت ما رأته من وضعهن في هذا الكتاب، كما يتطرق إلى فكرة سعداوي التي كتبتها بين مشاهداتها وخواطرها عن المرأة في المجتمع الهندي. يعد أدب الرحلة مصدرا مهما للاطلاع على منطقة وما فيها بفضل توافد عدد كبير من الرحالة عليها عبر القرون، فالهند لها حظ كبير في هذا المجال، إذ يزورها عدد كبير من الرحالة من أنحاء العالم كل سنة. قد سجل كثير منهم مشاهداتهم وانطباعاتهم في شكل كتب الرحلة التي تشتمل على أوضاع البلاد الجغرافية والسياسية والاقتصادية والعادات والتقاليد للشعوب الهندي، وصوروا حضارة الهند وثقافتها بمختلف النواحي، وجمعوا في كتبهم معلومات قيمة لم تكن متوفرة من قبل. ويظهر للمرأة دور في الرحلات من حيث هي صاحبة دور في المجتمع من داخل جدران البيت إلى خارجها، إذ كانت صورة المرأة قد غابت عن كتب الرحالة في الأدب القديم، فإنها لم تؤد كذلك فيما يكتبه المحدثون. تعد دكتورة نوال سعداوي التي جاءت إلى الهند سنة 1975 إحدى زعيمات الحركة النسوية بمصر، وتعتبر من الشخصيات المثيرة للجدل بسبب أفكارها ونظارها ضد الاستعلال وكفائها للمساواة. فرحلة سعداوي المسماة رحلاتي في العالم تشتمل على عدة أسفارها حول العالم، والجزء منها يختص بذكر الهند وثقافتها وتجاربها فيها. عندما تقرأ رحلة سعداوي نجدها مناضلة من أجل حقوق الإنسان ومدافعة عنها عامة، وتتحدث خاصة عن قضايا المرأة الهندية المختلفة وتعتني بوصفها اعتناء كبيرا. رحلتها إلى الهند. جاءت الدكتورة سعداوي إلى الهند في أواخر القرن العشرين، ومكثت فيها عدة شهور كضيفة في شقة صغيرة لزوجها الذي كان يعمل في الهند منذ عامين ويسكن في حي ديفنيس كولوني في دلهي الجديدة. تجولت خلال هذه الفترة بين ولايات الهند المختلفة، وزارت المعابد والمزاري والمساني العديدة وغيرها، فاستحلت رحلتها بالحب لهذه البلاد وصعوبة اكتشاف الروح الهندية التي تشبه إلى حد كبير صعوبة اكتشاف النفس. قضت سعداوي في الهند بضعة شهور، لكنها لم تقصد أثناء هذه الفترة إلى المتاحف الشهيرة والآثار الفاخرة بحث،
بل انتهزت هذه الفرصة لمعرفة ما في الهند من الثقافات المتعددة وما بينها من التفاوت من أقصى اليمين إلى أقصى اليسار، وقامت بدراسة عميقة للأديان المختلفة، وزارت عدة معابد لفهم معتقدات شتى، وتعلت الأدب الهندي المتنوع لتعرف مدرسة المجتمع الهندي، ولقيت الأدباء والأديبات وناقشت موضوعات مختلفة، وحاولت أن تعرف حقيقة كل شيء استغربت من تناقضه وتنوعه، وقارنت بين الهند وبين وطنها الأصلي، حتى قدمت صورة للهند عامة وللمرأة خاصة بقدر من التفصيل. صورة المرأة الهندية في رحلة سعداوي. المرأة وحريتها وقضاياها هي فكرة أساسية للسعداوي تدور حولها أكثر كتاباتها، فلم تغفل عنا أثناء الرحلة، وكتبت كل ما شاهدت فيها، وذكرت من هيئتها وتقاليدها إلى ذكر سيادة الرجل على المرأة داخل البيت وخارجه عند بعض الناس. قد تردد ذكر المرأة في رحلة الدكتورة، فنجدها تذكر لباس المرأة وهيئتها ومظهرها الخارجي وتقاليدها اليومية. تقول النقطة الحمراء التي تؤد جزءا خاصا من المعتقدات الهندوسية وتكتب النساء الفلاحات من المنطقة الجنوبية للهند اللائي يعملن في حقول الشاي من الصباح إلى المساء، فقالت عنهن: لاحظت أن بعض النساء يرتدين الساري كاملا وبعضهن يرتدين نصف الساري فقط، وعرفت أن المرأة المتزوجة هي التي ترتدي الساري الكامل،